السلام عليكم البنات الكبيدات ديالي، الحبانات ديالي، العسيلات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم على خير. مرحبا بكم فيديو جديد على قناتي. كنعتذر على هاد الغيبه، توحشتكم بزاف. مبروك عواشركم ان شاء الله، الله يدخل عليكم باش ما كتمنوا يا ربي امين. اليوم ان شاء الله مع فيديو جديد، فيديو مختلف. بغيت نشارك معكم لي كوموند اللي درت من موقع شيئين، وغادي نشارك معكم شنو اللي عجبني وشنو اللي ما عجبنيش. كنتمنى منكم انكم تبقاو معايا في الفيديو للنهايه ديالو، ما تمشيو فين، ما غاديش نطول عليكم، خليكم مع الفيديو. اول حاجه غادي نبدا لكم البنات بلي صاك اللي خديت. عندكم هاد النواغ هذا زوين بزاف، عجبني كيف ما كتشوفوا. الهزه ديالو انيقه، سمحوا لي على الصوت البنات راني مريضه. هذا خديته ب99 درهم، كيف ما كتشوفوا زوين. عندكم الصاك الثاني وفحال النواغ اللي خديت، هذا خديته في البيد كيف ما كتشوفوا، حتى هو انيق، كيجي زوين في اللبسه ولا في الهزه. هذا خديته ب101 درهم. عندي هاد الصويك هذا حتى هو عجبني بزاف، زوين. انا في هاد الفيديو البنات غنقول لكم شنو عجبني وشنو ما عجبنيش. هذا صغر من الاولين، صغير شويه، حتى هو كيجي انيق زوين. عنده لا سانتور ديالو صح والعمل كيف ما كتشوفوا كيفاش كيجي. هذا البنات خديته ب96 درهم. عندي الصاك الرابع هو هذا وصلني غير البارح، كبير شويه، يعني هز لكم كاع الحوايج الضروريه اللي كتستعملوا كتهزوها معاكم. حتى هذا عجبني بزاف. هذا خديته ب166 درهم كيف ما كتشوفوا. السميطات ديالو زوينين صحاح. عندي هاد الصندال هادي، خديتها للصاك نفس الكولور ديالو، زوينه حتى هي صحيحه، تلبسي وتعاودي. هذه البنات خديتها ب117 درهم. ودابا البنات غادي ندوزو لي مونطخ اللي خديت. اول وحده عندي هذه عجبتني بزاف، حتى هي صحيحه زوينه وانيقه في اللبسه. انا غادي نجربها معاكم، شوف كيفاش كتجي زوينه في اليد، عاطيه العين. هذه البنات خديتها ب54 درهم، كيعطيو مع هاد البغاسلي هذا. هذه كان جاتني كبيره ونقصت منها، يعني وخليت هادو باش الا مبقاش كتجي قدي نعاود نديرهم. المونطخ الثانيه عندي هذه زوينه، حتى هي عجبتني بزاف. هذه البنات في الكري، ماشي بيضه، دي زوينه والسمطه ديالها الصح والعمل. هذه خديتها ب90 درهم واقيلا. حتى لا سانتور ديالها زوينه، يعني ما كتقطعش دغيا.
عندي ثالثة، عندي هذه بيضة، هذه خديتها ب37 درهم، حتى هي زوينة، ولكن السمطة ديالها بزربة كتبدا تقشر، ماشي بحال هذه اللي وريتكم في الكري. السمطة ديالها زوينة، يعني البخي كيلعب دور، كل ما كان البخي طالع كتكون حاجة زوينة. حتى هذه زوينة، غير كتبدا كتقشر بالزربة. هذا البنات هي غزالة بزاف، نوار صغيرة، كتجي زوينة في اليد. انا غادي نجربها معاكم. كما كتشوفوا كتجي زوينة بزاف. هذه خديتها وقيله ب45 درهم. عندي الخامسة، عندي هي هذه عجبتني بزاف، صحيحة صح والعمل، كيف ما كتشوفوا في الماغون. انيقه في الشكل ديالها وحتى في اللبسه ديالها، كيعطيو مع هاد البغاسلي هذا. هذه خديتها ب57 درهم. واخر وحده عندي هي هذه، حتى هذه عجبتني، حتى هي كيعطيو مع هاد البغاسلي هذا. هذه مختلفه على اللي قبل، كما كتشوفوا معايا اللبسه ديالها كيفاش كتكون زوينه. هذه خديتها ب61 درهم. فالبنات هاد لي بخي اللي كنقول لكم فتقدروا يكونوا زادوا فيه، يقدروا يكون نقص. وغادي نشارك معكم هاد اللبسات هذا اللي خديت زوين. ديروا فيه لي كارت ديالكم فليساتكم كيف ما كتشوفوا، فهو غادي يسليكم كاع داكشي اللي كتحتاجوا. هذا البنات خديته ب37 درهم. وعندي هاد ليلات هادو في النوار، كما كتشوفوا معايا تا هما الصح والعمل زوينين، كيحميو من الشمس. هادو البنات خديتهم ب45 درهم. درت لكم على لي بخي البنات قبيله، لانه انا هنا جمعت لكم 4 ديال لي كوموند، ماشي غير وحده، كل مره كندوموندي كوموند. عندي هاد لي شوسات هادو تا هما صحاح، لبسي وعاودي وصبني زوينين. خديت 5 ب45 درهم. كيجيو في هاد البلاستيكه هادي. وعندي هاد لي غون هادو حتى هما يلا وصلوني البارح، زوينين كيحميو من الشمس كما كتشوفوا معايا.
وهاد البلاصه البنات، هذه البلاصه ممكن انك تستعمليها في التليفون كما كتشوفوا، كاينه في يد اليمنى واليد الاخرى ما فيهاش. يعني واخا كتكونوا لابسينهم الا بغيتو تستعملوا التليفون ديالكم الكبيدات. وعندي هاد لي تاتواج هادو تاهم زوينين، فيهم الاشكال والانواع. هادو البنات خديتهم ب49 درهم. خديت هادو ممكن تغطي بهم يديك على الشمس، ولا تقدري تلبسيهم اذا كنتي مثلا محجبه وعندك شي لبسه ما هبطاش حتى لتحت، فكتاخدي ليها هادو. خديت هادو في البيض ب17 درهم. وخديت هاد النواغ ديالهم حتى هما كيجيو غزالين في اللبسه. خديتهم ب16 درهم. خديت هادو ديال لي زانيفرسير، خديتهم ب14 درهم بزوجهم. وعندي هاد لي بانسو هادو الصراحه ما عجبونيش، قاصحين ما كنقدرش نستعملهم بزاف في عينيا، سيرتو في عينيا. خديتهم ب49 درهم، فيهم 20 واحد. اخر حاجه الكبيدات خديت هاد الباك هادو، عندي هادو فيهم 12، خديتهم ب18 درهم. وخديت وحدين في النواغ فيهم 10 ديال لي بياس، خديتهم ب33 درهم، حتى هما كيجيو غزالين في اللبسه. وهذا هو الفيديو ديال اليوم الكبيدات، كنتمنى انه يعجبكم. خلوا لي في التعاليق شنو الحويجات اللي عجبوكم وشنو اللي ما عجبكمش. تهلاو في راسكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.